به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يطلع له كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بالولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك ريحة طيبة كأنها ريحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل نحو الكساء إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدّ يا رسول لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب عودي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بالولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك ريحة طيبة كأنها ريحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدن الحسين والكساء وقال السلام عليك يا جد السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شفيع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك ريحة طيبة كأنها ريحة أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم ها هو ما أكمل ذلك تحت الكساء فأقبل علي والكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لبائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله تأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وهما أبي يده اليمنى للسماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سلم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم رجسا وطهرهم تطهيرا صلوات دعا اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم يا محمود بحق محمد يا علا بحق علي يا فاطر بحق فاطمة يا محسن بحق الحسن يا قدیم الاحسان بحق حسین علیہ السلام پروردگار اپنی عزت و عظمت دوستی محمد اور آل محمد دوستی چہار دو معصومین علیہ السلام دوستی ایک ذکر اذان و مالک اللہ اپنی بارگاہ چی عبادت شمار فرما مالک اللہ بانی آندہ سرار خرجات نظر نیاز توام پر پروردگار اپنی بارگاہ مقدس قبول فرما کریم اللہ حاضرین دا ٹورا یا قبول فرما حاضرین دا گناہ معاف فرما پریشان مومنین دیا پریشانی حل فرما بیمار مومنین نصیحت عطا فرما بے جرم قیدیان رہائی عطا فرما کریم خالق رحیم مالک اپنی عزت و عظمت دے سکے بران رحمت نازل فرما خیر فضل دی بارش عطا فرما گرمی دی شدت کم فرما کربلا والان دی پیاس دواستی پیاسی زمین نو سیراب فرما مالک اللہ ایک مومن مخصوص جوان مریضن بیمار کربلا دواستا جناب زہرا سلام اللہ علیہ دواستا اس جوان نصیحت عطا فرما
اس بستی دے اندر جتنے مریض ہیں لباس صحت عطا فرما، مومنین مخصوصین دی نظر نیاز اپنی بارگاہ وچ قبول فرما، جواناں دی عمر دراز فرما، ماتمیاں دی خود محافظت فرما، ازاداراں دی خود محافظت فرما، دہشت گردوں نو تباہ و برباد فرما۔ پروردگار دعاواں قبول فرما، ساڈے اُتے احسان فرما، امام زمانہ، امام حجت، امام عصر دے ظہور پرنوری تعجیل فرما، ساری دعاواں قبول کر کے ساڈے اُتے احسان فرما۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم، نعرہ حیدری۔ بواضح بلندر صلوات۔ جتنے آزادار بہر بیٹھن مہربانی کر کے اندر تشریف گھنو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، اہل بیت